Hola y bienvenido otra vez a mi canal. اليوم باش نعلمكم كيفاش ما تنساوش الكلمة، ثانيا نتدرب عليها، وثالثا واهم حاجة كيفاش من كلمة واحدة تنجم تحفظ 10 كلمات. يعني من كلمة تنجم تخرج منها 10 كلمات بطريقة بسيطة وذكية. فلنبدأ. شفنا في الفيديو الفارط هذه الكلمة. ما معنى يامادا؟ يامادا، عيد معي، يامادا يعني مكالمة. مكالمة. ماذا نستطيع أن نستخرج من هذه الكلمة؟ مثال: ما هو فعل المكالمة؟ يتصل. فعل يامار. يامار. نتصل عبر ماذا؟ عبر الهاتف. كيف نقول الهاتف بالإسبانية؟ موبيل، هاتف الجوال أو الهاتف تليفونو. تليفونو. إذا الاتصال عبر الهاتف كيف نقول؟ llamar por عبر por teléfono. لكن أستطيع أن أرد أو أغلق المكالمة. كيف نقول؟ مثال: يرد على المكالمة coger. فعل coger. coger التليفون. عكسها عندما تغلق colgar. colgar التليفون. لاحظوا كم من كلمة استخرجنا من كلمة واحدة. فعل llamar، موبيل، تليفونو، coger، colgar. مثال: لماذا تغلق علي المكالمة؟ مثال: porque. porque. porque me cuelgas el teléfono. نفس الشيء مع الرد. أو رد علي cógeme el teléfono. cógeme el teléfono. من هنا أيضا نستطيع استخراج بعض الكلمات. مثال الهاتف كيف نقول الشاحن؟ من موبيل أو تليفونو. الشاحن ما هو؟ الشاحن بالإسبانية cargador. والبطارية باتريا. باتريا. إذا من كلمة يامادا استخرجنا يامان يتصل، الهاتف نقول موبيل أو تليفونو. من كلمة موبيل نستطيع أن نستخرج كلمة شاحن كارغادور وباتريا هي البطارية. أيضا من كلمة شاحن كارغادور كيف نقول يشحن؟ كارغار. فعل كارغار. الشحن كارغا. كارغا. سنرى بعض الأمثلة. أيضا من كلمة يامار ماذا؟ إذا ما هو الفعل الذي يأتي مع الاتصال؟ هو التحدث. hablar. hablar. كيف نقول يتحدث عبر الهاتف؟ حذروا por teléfono. hablar por teléfono. أيضا استخرجنا كلمة coger التليفون يعني يرد على المكالمة، ويقفل هي colgar el teléfono. مثال: أقول أنا أتصل بك الآن، رد علي الهاتف أو رد علي المكالمة. أو رد على الهاتف te estoy llamando cógeme el teléfono. te estoy llamando cógeme el teléfono. الآن كيف نقول أنا اتصلت يعني في الماضي؟ فعل يامار ينتهي هي المجموعة الأولى التي تنتهي ب AR. إذا البارتيسيبيو هو يكون ado. ado. he llamado a mi amiga صديقتي لكن لم ترد على الهاتف. لكن pero ha colgado el teléfono. لم ترد على الهاتف. كيف نقول هاتفي؟ أو كيف نقول أي
هو شاحن؟ الشاحن، أين هو الشاحن؟ أين هو؟ كيف أقول أين هو؟ ¿Dónde está؟ ¿Dónde está؟ لاحظوا كم من عبارة استخرجنا من كلمة واحدة. ¿Dónde está؟ شاحني أو شاحن الهاتف، نقول شاحني بالإسبانية mi. ¿Dónde está mi cargador? ¿Dónde está mi cargador؟ الآن كيف أقول هاتفي ليس لديه بطارية؟ هاتفي mi teléfono. Mi teléfono. Mi teléfono ليس لديه بطارية. اكتبوا الأجوبة في التعليق. إذا كيف نقول؟ No tiene ليس لديه. No tiene. إذا كيف نقول شحن أو بطارية؟ نفس الشيء في الإسبانية. No tiene carga. No tiene carga. ليس لديه شحن. Mi teléfono هاتفي ماذا يوجد أو Mi teléfono هاتفي لديه شاحن. كيف نقول شاحن؟ نعيد cargador. أحسنت. وبطارية بطارية مثل العربية بطارية. الآن كيف نقول سماعات auriculares. Tiene cargador, batería y auriculares. Mi teléfono نعيد tiene لديه cargador, batería y auriculares. إذا شفنا كلمة أخرى في الفيديو الفارط هي كايي. أنصحكم بأن تفعلوا نفس الطريقة مع كل الكلمات التي شفناها في الفيديو الفارط. لا داعي لحفظ مئات الكلمات. حفظ الكلمات التي تستعمل في الحياة اليومية، تستعمل أكثر يعني في الشارع. يعني مثل كلمة كايي الشارع. من كلمة كايي نستخرج الفعل يعني يعبر أو عبور الشارع، وفعل كروسار يعبر. كروسار لا كايي. من هم الذين يعبرون الشارع؟ لا gente. الناس. مثال الناس يعبرون الشارع. La gente كيف نقول يعبرون الشارع؟ أحسنت. كروسا لا كايي. أكيد أنك قلت الإجابة صحيحة. لا كايي. الآن كيف أقول الأطفال يعبرون الشارع؟ الأطفال los niños يعبرون الشارع. كروسا لا كايي. خطأ. كروسان لأنها في الجمع. los niños cruzan. فالكروسار مع ellos cruzan. ماذا يمكن أن نستخرج أيضا من هذه الكلمة؟ كيف نقول متجر؟ tienda. مثال في هذا الشارع يوجد متجر ملابس. حاول أن تركب هذه الجملة. في هذا الشارع. en este calle هذا هو مذكر، لكن خطأ. في الإسبانية نقول en esta لأن الشارع في الإسبانية هي كلمة في المؤنث. نقول en esta calle. كيف نقول يوجد؟ hay متجر ملابس. tienda de ropa. لكن حذروا مع كلمة hay دائما نستعمل اسم الإشارة. hay una دائما هناك hay una tienda de ropa. شفنا أيضا كلمة مولتا في الفيديو الفارط. ما معنى مولتا؟
معناها مخالفة. مخالفة. من يعطي المخالفة؟ بوليسية. البوليسية يعني الشرطي. لا بوليسية هي الشرطة. البوليسية يعني الشرطي. ماذا يعمل الشرطي أو ماذا يفعل؟ يعطي مخالفة. ما هو فعل مولتا؟ مولتار. لماذا يعطي مخالفة؟ لماذا؟ لأنك لم تحترم إشارة المرور. احترام هي respetar. respetar. parar يقف. يجب أن تقف عندما يكون الضوء أحمر. parar. وعندما لا تحترم عبارة saltar يعني تعبر. عندما يكون الضوء الأحمر saltar el semáforo. saltar el semáforo. مثل كيف نقول يجب احترام إشارة المرور. يجب هي I K. إذا كيف نقول احترام؟ يجب I K respetar. احترام respetar el semáforo. يجب الوقوف عندما يكون الضوء أحمر. كيف نقول يجب الوقوف؟ I K الوقوف قلنا parar. I K parar. عندما كيف نقول عندما؟ cuando عندما الضوء يكون أحمر. cuando el semáforo يكون أحمر. هنا فعل يكون قلنا إما ser أو estar. لكن هنا سوف نستعمل estar لأن الضوء يتغير. قلنا مع فعل estar حالة مؤقتة يعني سيكون أحمر مرة يكون أخضر مرة يكون برتقالي. إذن هي حالة يعني تتغير وقتية. cuando está en rojo. احفظوا هذه العبارة. cuando está en rojo عندما يكون الضوء أحمر. كيف أقول الشرطي سيعطيك مخالفة إذا لم؟ البوليسية سيعطيك مخالفة. البوليسية تمولتا سيعطيك مخالفة. فعل مولتار. si no respetas إذا لم تحترم. si no respetas el semáforo. كيف نقول يجب؟ قلنا يجب هي I K. عبارة يجب هي I K. الآن كيف نقول لا يجب؟ no I K. لا يجب عدم احترام إشارة المرور. no hay que saltar el semáforo. saltar قلنا saltar el semáforo هي عندما لا تقف في ضوء المرور. عندما يكون أحمر نقول saltar el semáforo. كيف نقول الشرطي يعطيك مخالفة؟ الشرطي هي البوليسية. البوليسية تمولتا يعطيك مخالفة. يعطيك تمولتا إذا لم تحترم إشارة المرور. si saltas el semáforo. si saltas el semáforo te multa. el policía te multa si saltas el semáforo. ماذا ينجر عن عدم احترام إشارات المرور؟ ينجر عنها وجود حوادث. accidente. حادث accidente. حوادث accidentes. Por eso hay que respetar el semáforo y hay que parar cuando está en rojo. cuando está en rojo para que no haya accidentes. أتمنى أن تكونوا قد فهمتم الدرس. إذا أردتم جزء آخر
من درس مثل هذا الدرس اكتبوا لي في التعليق نصيحة يعني اكملوا أو واصلوا عن هذا المنوال مع بقية الكلمات الموجودة في الفيديو الفارط. نلتقي في فيديو قادم إن شاء الله، وأقول لكم الآن adiós y hasta luego.